تفضل السي عبد الصمد حيكر، مرحبا. ما سمعتكش السي. ديك الكلمة التفصيلية غنصيفطها لك من بعد ان شاء الله، دابا نديرها ملخص. شكرا السيد الرئيس. احترام البرلمان دليل على التشبع بالثقافة الديمقراطية والعكس بالعكس. ما كتحترموش الدستور السيد رئيس الحكومة، كان خصكم تجيو 4 المرات خلال هذه الدورة، جيتوا يلاه 2 المرات. كان خصكم تجيو تجاوبونا على أسئلة تتعلق بالسياسة العامة، جيتوا كتكلموا معنا في سياسة قطاعية. كان هذا الموعد الهام يكون فرصة للحديث على قضايا حارقة. بالمناسبة المثال ديال الأطر الصحية وطلبة كلية الطب اللي بالمناسبة كنلتمسوا أنكم تدخلوا في القريب العاجل باش تسدوا هذا المشكل توفروا السكينة للمغاربة. ما تكلمتوش على الالتزامات ديالكم في البرنامج الحكومي، وهذا دليل آخر على أنكم ما كتحترموش البرلمان. ما دويتوش عليه لا انتم لا الإخوان، مع كامل الاحترام المتدخلين باسم الأغلبية. نتكلموا على التركة الثقيلة. اييه سيد رئيس الحكومة، انتم كنتوا عضو هاد جوج الحكومات اللي فاتوا، انتم مشرفين على جوج البرامج هامة تصرفت عليهم ما يقارب 200 مليار. برنامج تقليص الفوارق المجالية، شنو النتيجة ديالو؟ حسب المجلس على الحسابات والمجلس الاقتصادي والاجتماعي البيئي، هو استمرار التباينات المجالية، التفاوتات التنموية، وإشكاليات الولوج إلى الخدمات الأساسية. شنو النتائج ديالها؟ تهديد الاستقرار الاجتماعي والحد من النمو الاقتصادي. ها النتيجة الأولى. البرنامج الثاني هو مخطط المغرب الأخضر اللي كيتكامل مع هذا. شنو النتيجة؟ شكون اللي كان مسؤول عليها؟ شكون اللي مسؤول على هذه التركة؟ جا البرنامج، جا الزلزال الحوز للأسف باش يعري الحقيقة ديال هذا الإشراف ديالكم على هاد جوج البرامج بجوج. جات التعليمات الملكية السامية المتعلقة بإعادة البناء والإعمار، دارت المؤسسة ديال الوكالة، تعطات الإمكانيات المالية، تعطات الإمكانيات التشريعية. النتيجة شنو هي؟ هي المعاناة تاع المواطنات والمواطنين في الحوز المتضررين، وجمعوا ما بين المعاناة تاع الشتاء والصيف، وربما راهم كيفكروا حتى هما يزيدوا يحتجوا، لأنه إشرافكم كرئيس ديال اللجنة البين الوزارية النتيجة في الواقع لا شيء. السكن، سيد رئيس الحكومة، المدن بدون صفيح. بالمناسبة البرنامج انطلق في 2004 ماشي 2014. 61 مدينة تم الإعلان عنها قبل مجيء هذه الحكومة المبجلة، معناتها الحصيلة ديالكم ضمنية كتعترفوا في القضاء. إعلان المدن بدون صفيح في العهد ديالكم صفر. المدن العتيقة كاين فقط، ما كاينش إضافة مدن عتيقة جديدة في العهد ديالكم، كاين استمرار تدبير ما تقرر سابقا وتم الشروع فيه سابقا. وهنا كنحيلكم على المآسي. النموذج هو المدينة القديمة الدار البيضاء، التشريد، التهجير الممنهج لفائدة عدد من الفئات المحظوظة من الملاكين والمقاولين والمضاربين. الدعم ديال السكن، السيد رئيس الحكومة اسمحوا لي نتوجه لكم شخصيا، انتم اخر واحد ممكن تتكلموا على هذا الموضوع، لكم ما مقتنعينش ابدا بالدعم المباشر للمواطنات والمواطنين، ما كتامنوش به، ثقافتكم السياسية ما كتسمحش به، الجمع ديالكم بين الثروة والسلطة ما كيسمحش لكم به. اجيو نتذكروا عليه في الواقع. هذا البرنامج من بعد ما دمرتوا القدرة الشرائية ديال المغاربة، واخا توفر ليه مليون دعم، شكون اللي غيجي قبل عليه؟ دمرتوا القدرة الشرائية، حطمتوا الطبقة المتوسطة، الافلاس المقاولات، الملايين المغاربة كيلتحقوا كيتجاوزوا عتبة الفقر. كيفاش غادي يكون هذا الاقبال؟ المضاربات العقارية، الوتيرات، حتى العرض السكني في تراجع، لان الوتيره ديال الانعاش العقاري في العهد الحكومة ديالكم في تراجع، واحد اسبابها الغلاء ديال مواد البناء، واللي بالمناسبة هي مرتبطة بالاشكال الفشل ديالكم بالتدبير ديال ازمة التضخم، وايضا التحكم ديالكم والتواطؤ ديالكم كفاعل اقتصادي في السوق ديال المحروقات اللي كان سبب رئيسي في الغلاء ديال واحد العدد ديال المواد وديال الاسعار. حاجة اخرى سيدي الرئيس، من بين المشاكل تاع هذا البرنامج دعم السكن هو حرمان الساكنة ديال المناطق القرويه والجبليه منه، لانه ما كاينش عرض سكني داخل المناطق القرويه والجبليه، وثانيا لان الساكنة ديال هذه المناطق محتاجه الى دعم البناء ديال السكن وليس اقتناء السكن، ومحتاجة الى تدابير مسطريه وضوابط التعمير ملينه ومخففه. لذلك بهذا البرنامج أيضا غادي نتوقعو في تكريس التباينات المجالية. السيد الرئيس، الموضوع ديال التعمير، الموضوع ديال التعمير، اسمح لي نبدأ معكم بواحد القضية، التعمير إذا وقف كيتراجع الاستثمار، والتعمير مرتبط أساسا بالرخص. السيد الرئيس، ديروا واحد الجولة شوية في الجماعات اللي تترأسوا، راه العنوان الأبرز اللي ولى هو الابتزاز والفساد، لدرجة أنه المنعشين العقاريين كيتشكاو، المهندسين المعماريين كيتشكاو. وإلى ابغيتي نعطيك بعض الأمثلة نعطيك نموذج الدار البيضاء وكبريات المدن، كاين فساد حقيقي غير مسبوق، اتقوا الله في هاذ البلاد. الحاجة الثانية، المنصة الرقمية، السيد الرئيس، رخص، مكنت المغرب في واحد الوقت باش تربح 12 نقطة في الترتيب ديال دوين بيزنس. اليوم كاين تراجع. في الوقت اللي كنا من قبل في العهد ديال الحكومتين السابقتين كنتكلموا على إمكانية التوقيع على الرخص séance tenante قبل 12 الليل، اليوم المعدل ماشي هو 15 يوم، المعدل هو وإذا ما مشاوش الناس عند بعض المسؤولين والأزواج ديالهم ما كتحلش المشاكل ديالهم. شكرا السي عبد الصمد. كلمة الآن للنواب غير المنتسبين، النائب المحترم السي عبد الرؤوف عبد اللاوي معا في حدود دقيقة و20 ثانية. السيد رئيس الحكومة المحترم، سياسة التعمير الجيدة تساهم أولا في تعزيز فرص الشغل في مجالات البناء والهندسة والخدمات، ثانيا بتوفير السكن اللائق بأثمنة معقولة لجميع الفئات الاجتماعية، ثالثا بتعزيز الأمن الاجتماعي. السيد رئيس الحكومة، تحقيق سياسة تعميرية فعالة يتطلب حكامة جيدة قوامها المسؤولية والشفافية حتى يحظى بلدنا بتنمية وعدالة مجالية متوازنة ومستدامة، وهذا غائب في الجهة التي أنتمي إليها، حيث التدبير العمراني يخضع لمنطق المصالح الانتخابية والرشوة أكثر مما يخضع للمصلحة العامة. فمدينة فاس شوهت هندستها وأهدرت ثرواتها الطبيعية من أراضي زراعية خصبة ومناطق غابوية تحولت في بداية القرن 21 إلى تجزئات سكنية مشوهة. فالثقافة السياسية السائدة هي الاغتناء الغير مشروع. جهة فاس مكناس تحتاج إلى تجهيزات تحتية وفوقية، الماء، الكهرباء، التطهير، المناطق الخضراء، النقل الحضاري، المسابح، مناطق صناعية سياحية تجارية. وهذه الجهة تراكم اختلالات في بنياتها لا تؤهلها لاستقطاب الاستثمارات وخلق الثروة، مما يتطلب اعتمادات بملايير الدراهم لإعادة هيكلتها. في الختام، يجب إزالة الإكراهات التي تعيق الاستثمارات العقارية. شكرا السيد النائب. الكلمة.